غادي يمشي يشتغل غاديش نكريو ليه ان ديزيكيليبر او نيفو ديال لا فامي ديالو. وسمينا هذا المنتوج سميتو تغيير. منتوج واحد اخر على سبيل الذكر مثلا التجميع. هذا التجميع بالتسميه ديالو شنو كتعني؟ هنا كنجمعوا شي حاجه. دابا المبادره الوطنيه للتنميه البشريه الحمد لله في البلاد عطاتنا ليكونومي سوسيال سوليدار. في البلاد عطاتنا ما يسمى ديزاكتيفيتي جينيراتريس دو ريفوني، يعني واحد الانشطه مديره للدخل مزيان. حنا كنجيو في هذا الاطار هذا الصندوق شنو كنقولوا فاكريا ان في داغريغاسيون واحد في ديال التجميع. مثلا عندنا مجموعه ديال لي كوبيراتيف اللي كيشتغلوا في القطاع ديال النحل ولكن الفالوريز با. كنجيو حنايا انطلاقا من هذا المنتوج اللي سميناه التجميع كنجمعوهم وكنمكنوهم بور غياليزي دي شوز باش يحققوا واحد الحوايج اللي ما يقدروش يحققوهم في الاطار اللي هما فيه. يعني مثلا القضيه ديال النحل نقدروا نديروا لهم لا فالوريزاسيون ديال لو ميل. دونك انا ما غاديش نعاود نرجع لي برودوي كاع كاملين نظرا لضيق الوقت، ولكن الحاجه المهمه اللي خصنا نكونوا غوتوني انه هذا البيرو ديتيود نوزا ليفري هذا ليتيود كي ايتي فاليدي تمت المصادقه عليها. عندنا ان مانيو بروسيدور اللي تمت المصادقه عليه، ودابا حنا خدامين في لا ميزون بلاس دان سيستيم دانفورماسيون مع لي بارتنير ديالنا باش يمكننا نسيروا هذا الصندوق. دونك بالنسبه للنقطه الثانيه هي ليطا دافونسمون. ليطا دافونسمون هي عنصر اساسي. ما ذكرتش بان هذا الصندوق هذا هو ممول، هو القيمه ديالو 150 مليون درهم. كاين 90 مليون درهم ديال وزاره الداخليه، كاينه تقريبا واحد 40 مليون درهم ديال مجلس جهه الشرق، وكاين واحد 20 مليون درهم ديال وزاره التجاره والصناعه. دونك بدينا كنديروا هذا الصندوق، بدينا كنديروا هاد لوبيراسيوناليزاسيون ديالو. وزاره الداخليه المساهمه ديالها كندوزت لنا لمجلس جهه الشرق، يعني 30 مليون درهم ديال وزاره الداخليه هي متوفره. باقي الشركاء اللي هما وزاره الداخليه ب 30 مليون درهم برسم سنه 2019، وزاره التجاره والصناعه برسم سنه 2019 10 مليون درهم، ومجلس جهه الشرق برسم سنه 2019 20 مليون درهم. كنعينوا غير باش نفتحوا حساب خاص بالمركز الجهوي للاستثمار، حيت المراكز الجهوي للاستثمار دابا كيعرفوا واحد التحول وغادي يولي واحد لي زيتابليسمون بوبليك ان شاء الله سو بو. يفوا يوليو ايتابليسمون بوبليك كنقدروا نفتحوا واحد الحساب، والشركاء ديالنا يفوا نوفيري داك الفلوس ديالهم باش يمكننا نسيروا ونعطيو لي زونطاج. ساشون كو وزاره الداخليه عطات 30 مليون درهم ديالها كندوزها على الحساب ديال مجلس جهه الشرق في انتظار فتح حساب ديال المركز الجهوي للاستثمار. اذا هذا لو فون راه بدا. كنا لونسينا لا بروميير ايديسيون الدفعه الاولى ديال لي زابيل مانيفيستاسيون دانتيري، باسكو غادي نشوفوا من بعد بانه طلبات كثيره بزاف وما كانش يمكننا نخدموا بان كيشي اوفير. دونك درنا واحد لي زابيل ا بروجي، واحد طلبات العروض اللي بديناهم من 24 ديسمبر حتى 28 فبراير. دونك الاسبوع اللي فات كنا حبسنا لي زابيل ا بروجي باش نبداو العمليه ديال التقاء المشاريع. اذا كيفاش اشتغلنا بلونسيمون ديال بليزيور كومبان دو كومونيكاسيون مع السيد العامل اكريم جلال مشكور. خرجنا جميع الجماعات الطلابيه المهمه، 70% ديال الطلبات كتهم الرجال، 21% كتهم النساء. حنا النقطه هي جد مهمه، سورتو كانوا عندنا العيالات في اقليم جلاله خارجين لو سيركوي ايكونوميك، ما داخلينش في الدوره الاقتصاديه. تلاقينا بهذه المنتوجات استطعنا باش اوموا واحد 478 امراه دخلوا لهذه الدوره هذه الاقتصاديه بمجموعه من المشاريع. اذا كنلقاو بانه 56% هما الناس اللي مجوجين، وعندنا واحد 38% هما الناس اللي سيليباتير. لا ريبارتيسيون بار لاج كنلقاو بانه نسبه مهمه هي ما بين 18 و 45 سنه. دونك النسبه اللي تناهز اللي كتفوت تقريبا 70%. عندنا هذاك لا ريبارتيسيون بار نيفو سكولاريتي كنلقاو بانه حتى للكوليج الطلبات كلهم المستوى الدراسي ديال صاحب الطلب حدوا لو كوليج، يعني كنلقاو بان النسبه الكبيره غاديه سون فورماسيون حتى للكوليج. بالنسبه لا ريبارتيسيون بار سيكتور داكتيفيتي كنلقاو بانه 16% ديال الطلبات متعلقه بالقطاع الفلاحي، 3% بالاغرو اليمونتير، 15% في السياحه، 18% في التجاره، 23% في الخدمات، 25% في الميتي. وهي زعما ظاهره صحيه وطبيعيه جدا، باسكو خدينا البروغرام ديفلوبمون انتيغري ديال جراده كنلقاوه تيصب في هذه القطاعات. اذا كما قلنا ان هذا لو فون جاي تكميله للبروغرام ديفلوبمون انتيغري ديال جراده، والحمد لله زعما هادو غير ارقام اوليه مازال ما بديناش لو تريتمون، ولكن حنا غاديين في نفس التوجه ديال البروغرام ديفلوبمون. هنا معلومه هو منتوج اللي كيخص الشركات. كما قلنا كنوصلوا لا سوبونسيون ديال 800,000 درهم.
درنا لو بري دونور 500,000 درهم، ولكن الحمد لله اون ريكوبيري 28 طلب الشركات. هذوك الطلبات كاين اللي باغي يدير التخصيص ديال الكروفيت، كاين اللي باغي يدير التكستيل، كاين اللي باغي يدير لاغرو اليمونتير، كاين مجموعه الطلبات اللي هي مزيانه اللي ان شاء الله ملي غادي ندوزو بالدراسه الى وصلنا غير 20 شركه بارمي 48 زعما اون غاني لو بار. شنو هما لي زيتاب اللي باقي لينا؟ كما قبيله تنقول لكم مازال حيت 28 فبراير كان اخر اجل ديال لابيل بروجي. هاد الاسبوع عندنا واحد تقريبا من غنبداو ايفاليو لي دوموند، ولكن نذكروا بلا ماكرو بروسيسيس ديال لو فون. كاين واحد لو كوميتي تكنيك اللي هو مكون من لي ريبريزونطون دي بارتنير، مجلس الجهه، وزاره التجاره والصناعه، الولايه، العماله، المركز الجهوي للاستثمار، اللي غيدي كيف داك الطلبات، غيكيف داك الطلبات. ولكن كان واحد العامل اساسي اللي هو لاكومبانيومون، لحقاش بغينا نديروا لاكومبانيومون اون تيرم دو فورماسيون، اون تيرم دو سويفي، اون تيرم دو كوتشينغ، واحد ليليمون امبورطون في لو بروسيسوس ديال لا كونكريتيزاسيون ديال هذا الفون باش ننجحوه. شنو هما لي زيتاب اللي مازال لينا؟ دونك غادي نبداو ان شاء الله عندنا واحد الشهر ديال مارس باش غادي نشتغلوا على هاد الملفات بور لي زيفاليي. قلنا اي حاجه اللي هي شركات غيطرد لها الكوميتي تكنيك، اي حاجه اللي هي لي بروميي بروجي بحال المنشاه ولا التجميع، قلنا غادي ناخذوا دي زاكومبانياتور ودي زاغريغاتور. دونك غادي نلونسيو لي زابيل دوف ديالو ان شاء الله في شهر ابريل. نقدروا نديروا لو كونفونسيون، يعني التعاقد غادي يكون ما بين شهر ماي وجوان، ونقدروا نقولوا بانه ان شاء الله خلال شهر جويي 2019 نقدروا نبديو لا كونكريتيزاسيون ديال لي بروميي بروجي ان شاء الله بحول ان شاء الله بحول مع عيد العرش يكونوا لي بروميي بروجي ان شاء الله خرجوا للوجود. وان شاء الله واحد المعلومه اللي هي مهمه، هادشي كله عنده عام جويي 2000 الشركه اللي غنمولوها عندها عام باش توقف على رجليها. لي بروجي كان عندهم عام، يعني جويي 2019 جويي 2020 خصنا نكونوا وقفنا كلشي على رجليه، كلشي خدام باش نحترموا لو ديلي ديال 3 سنين ديال لو بروغرام ديفلوبمون انتيغري ديال جراده.